السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ اموركم هانيه؟ نتمنوا تكونوا على احسن ما يرام. اليوم ان شاء الله غنجيب لكم واحد الفكرة سهلة وبسيطه، الحل ديال الكوكوت. بحال دابا الغلاقه ديال الكوكوت، كاينه كاع اللي كتشري كوكوت جديدة وكتقول لك الطفاره ليها ال vis من هنا، الطفاره ال vis من هنايا. اش كندير انا؟ كنوض هاد ال vis هذا كتانولا، واخا دير هادي جديدة دير ليها هكا، دير ليها هكا. نعم جابتها. ايه ها هي دير هنا، خلصتني صافي، خلصتني. اييه الله يرحم الوالدين. هادي تا لقيت الكابل تا هو مشى، شتي دابا ليها تا الكابل يا مسكين تا هو مشى، تا الكابل حنيني. انا دابا نوجدها لخويا، نحيد هاد الكوكوت هادي ونسيت هاد الكوكوتات جابتهم ليا مولاتهم شحال هادي، يلاه تفكرتهم. هذا الا كتفار هذا كتقبل الكوكوت من الجنب، كتجي هاد ال vis هذا كيتانولا، كتجي من الجنب هنا كتقبل l'axe واليد ديالها. ها هي والضربه يدخل من هنا. اللهم تقول مازال وهذا كيتقطع بلا مول. واللي حنا صوبنا بلاصة ديال الكوكوت، كاين اللي كتشري كوكوت جديد وكيتفر على ال vis من هنا. هذيك دابا كتصاوب ديك التصاويب هكاك صافي كيبقى عمرها تقول حبس. الكوكوت فاش كتزيرها كتجي تحل كيتجمع فيها داك ال pression، ما تبيش تحل لك. شحال من واحد جابها ليا باقا عامرة بالماكله ديالها وكتبقى على l'axe، كنحلها هو الاول. ها هي شتيها دابا، فكرة سهلة وبسيطة. السلام عليكم.